السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمد عبده من قناة محمد برو. النهاردة هنتكلم على وجبة اللب للعصافير. اللب فيه فيتامينات وكالسيوم للعصافير، فاحنا هنقدم وجبة اللب للعصافير ونشوف النتيجة. احنا كده قدمنا وجبة اللب للعصافير. خايفين من الترايبل وده، دول انا لسه مقدم لهم فما اكلوش. دول اكلوا بسيط. لب مفيد وفيه كالسيوم. كنت حاطط لهم المحار في البياض. وده المحار وده الخشبة اللي بيتزوجوا عليها، نقف عليها. ولو العصافير مرضتش تاكل حط عليها بعض حبوب الدنيبة والبلكم والفلارس، عشان هي وهي بتاكل الدنيبة والبلكم والفرالس فهي عليها تاكلهم. ولو ما كلوهمش تتجوع على العصافير ساعتين، مش اكتر من كده، عشان عليهم يموتوا. جاي مقدم لهم زي ما كنا مقدمين البيض بالبقسماط للعصافير. العصافير ما كانتش متقبلاه، بس اما حطيت لهم عليه بعض الاكل بتاعهم كلوه. هقول لكم ايه فايدة البقسماط اما بيبقى العصفور ياكل البيضة يعرف يبلعها، عشان البيضة بتبقى تقف في الزور او في البق، فالبقسماط دي تكون بتبلعله. وتكون دايما حاطط الاكل والمية جنب العصافير. ما بحط التليفون عندهم بيخافوا. دي كان فكرة فيديو النهاردة. لو عجبتكم ما تنسوش الاشتراك في القناة، تفعلوا الجرس ولايك عشان يوصل لكم كل جديد، واعمل لكم فيديوهات اكتر واكتر. مع السلامة.